السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شكرا الكلام الطيب اللي تخليو لي دايما فيديوهات. شكرا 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 جزيلا جزيلا، شكرا. انايا شارك معكم هذا الفيديو نتاع ياغورت، وما شاء الله تبارك الله يخرج ناجح ناجح تبارك الله 100%، ويخرج عاقد مزيان تقولي شريتيه نيشانه. وعاد كترة الا خليناه في الثلاجة كيبرد ما شاء الله. ها هو حطيته قدامكم وما قطعتش وما شاء الله، وبقى هكذاك لاصق، يعني عاقد ما شاء الله تبارك الله وناجح. درت فيه دوك الزعفرانات باش يبان لكم بانه راه عاد عاقد. واحد الحاجة غادي نديرو زوج vanille وزوج نتاع ياغورت نتاع المسوس وربعه نتاع المعالق تاع السكر، نخلطوهم في واحد شوية داك الحليب اللي كنت فيضته حتى برد، نخلطوه شوية شوية، ومن بعد نديرو نخلطوه لهذاك الحليب 800 لتر. ماشي 800. ها هو شوفوا تبارك الله كيخرج، تبغي تاكلي كله ما شاء الله. هو وشنو درت؟ ماشي لتر، 800 هكذاك مليلتر، هكذاك مليلتر 800، قريب يوصل mille 1000، يعني mille لتر c'est كامل، لا ماشي لا كامل. الفلوس مثلا كما تعرفون نديروا الفلوس، ومن بعد صافي شحال بغينا، مثلا 5 لتر ولا اذا فنديروا 5 ونديروا start ونديروا هذيك البلاستيك اللي نتاع الفرن باش نعمروا الحليب. هو تبارك الله. اذا كما شفتوا شريت الحليب على المزرعة نتاع البقر، وانا نغليه كامل يحمى مزيان يفيض باش يتقلعوا له الميكروبات، وراه كاع مكتوبة وهذه ما نعرفوها من صغرنا، ولا بد الحليب يفيض. اذا نغليوه زعما نغليوه مزيان. اذا من بعد صافي غادي واحد الحاجة بلا ما ننسى، 4 نتاع المعالق تاع السكر، بلا نسيتها عندكم. مهم نخليه يفيض شوية، ندي منه القهوة شوية، درتو الياغورت الرايب، وكيجي لذيذ لذيذ تبارك الله ما شاء الله. كما شفتوا داك الكاس ما شاء الله، بقيت هكذا قلت زين لذيذ ما شاء الله. المهم انا غادي نقول لكم كلشي المقادير، وانا راني وزلت لكم حتى شحال درت الحليب، وغادي نقول ليها لكم كلشي. غادي من يبان الفيديو باش ما يتخلطش كلشي. الحليب 800 مليلتر، ما وصلاش 100 لتر. المهم ها هو حتى فاض كله، ونخليه يبرد حتى يبرد، يبقى تقدري انك تحادي فيه عاد باش نرفدو منه شوية القهوة وشوية الياغورت. اذا فاللي نحتاجو كنت ندير غير وحده، ولكن لا هاد المرة درت زوج دا ياغورت مسوس و vanille. ما درتش هاد السائل، درت زوج نتاع جوج دانون ياغورت مسوس وجوج نتاع sachet نتاع la vanille، ماشي la vanille، oui vanille c'est سكر ال vanille، وشوية السكر 4 نتاع المعالق تاع السكر على حسب الحلاوة عاود الا بغيتو. اذا من بعد غادي نخلط في هذاك الحليب شوية، نخلط منه هو 800 لتر قريب لتر. من بعد نخلط في هذاك الحليب بعدا داك ياغورت جوج وديك سكر 4 نتاع المعالق وسكر vanille، ومن بعد صافي نخويه في داك الحليب، ومن بعد صافي نديروه في واحد الصينية في الفران. هو ما شاء الله كتبان لكم هذا حتى التالي، حتى درته في الثلاجة ما باليش مزيان ما عرفتش. مهم جوج دانون ياغورت ياك، وزوج vanille، و800 لتر نتاع الحليب، ومن بعد نخلطو وهذاك حتى يبرد، نديرو فيه عاود النص كما تعرفوا. وهذا هاد ال moule، هاد القاع نتاع ال moule درت فيه هذوك الكيسان، رفدتهم وفرغت الماء حامي فيه. الفران نحمية نسخنو ونطفيه، ماشي بزاف، نسخنو مزيان، ماشي كاع بزاف بزاف تيحرق، لا مهم يكون حامي ساخن، وندير فيه دوك الكيسان في داك الخن، نفرغ الماء حامي في الفران ونخليه عاود غدا، عاود في الصباح. باش يعقد مزيان. عاودت له نفس هذاك، درت له خرجت دوك الكيسان وخرجت وحميت داك الفران سخنته، ومن بعد حطيت دوك الكيسان ودرت عاود المحامي ليه وخليته عاود حتى العشية خرجته. اذا فهكذا كيكون ما شاء الله ناجح ناجح تبارك الله. والحليب خاص يكون تاع الفلاح، فاما نتاع الاخر، لان هنايا كيتباع عندنا الياغورت maigre ماشي كامل الدسم، ناقص، وزيدي عاد الحليب. فالحليب خاصو يكون ولا بد نتاع المزرعة، ملي كيتشرى من المزرعة. هذوك الزعفرانات درتهم باش تبان بان عاقد تبارك الله. من بعد صافي خرجتهم من الفران، كانوا صافي بردو، صافي درتهم في الفريجيدار الثلاجة، درتهم في الثلاجة صافي، وخليته حتى دركي المغرب وجبدته باش ناكلو تبارك الله ما شاء الله. تقولي شريتيه ما شاء الله. فاذا فهكذاك ما شاء الله ديروا هذيك les sachets ودوك زوج تاع ياغورت.